مشاهدي ومتابعي قناة هوم سبورت في كل مكان. عدنا من جديد. في البداية طبعا حابب من كل السادة المشاهدين الاشتراك في القناة، متابعة القناة واللايك للفيديو ليصلكم كل ما هو جديد. وهيا بقى نبدأ حلقتنا، بنعود من جديد. طبعا حلقة اليوم بعنوان تحليل كامل وشامل لمباراة ليفربول ومانشستر يونايتد. طبعا الحلقة هنقسمها أكتر من جزء. في الجزء طبعا هكلمكم عن مباراة ليفربول واليونايتد بشكل خاص، وبرضك هقول لكم توقعاتي لنتائج الجولة سواء في مباريات الدوري الإنجليزي وأهم المباريات اللي هتتلعب طبعا الأسبوع ده قبل التوقف الدولي. فيا بقى نبدأ. طبعا أول حاجة هنبدأ بيها هقول لكم توقعاتي لنتائج الجولة، ثم بعد كده نخش في مباراة ليفربول ويونايتد قمة الجولة الثالثة في البريمير ليج. طبعا في البداية في مباراة بين أرسنال وبرايتون، خلاص هتبتدي على ميعاد نزول الحلقة، هتكون ابتدت بنسبة كبيرة. مش هتكلم عن المباراة طبعا كتير، انا هتكلم كل الفيديو طبعا بالتحليل بكل شيء عن يونايتد وليفربول، لكن هقول لكم توقعاتي للمباريات. ارسنال وبرايتون هتوقع فوز ارسنال على برايتون 2-1. سيتي وويست هام اتوقع فوز سيتي على ويست هام 2-1. نوتنجهام هيفوز على ولفرهامبتون 1-0. استون فيلا يفوز 3-1 على ليستر. ابشستاو هيخسر 2-1 من فولهام. ايفرتون بورنموث 1-1. تشيلسي 3-1 على كريستال. نيوكاسل وتوتنهام 1-1. يونايتد وليفربول طبعا دي اللي هنتكلم عليها، اقول لكم توقعاتي في اخر الحلقه. برشلونه وبلد الوليد اتوقع فوز برشلونه 2-0. ريال بيتيس اتوقع فوز ريال على بيتيس 2-1. نخش بقى على مباراة ليفربول ومانشستر يونايتد قمة الجولة ونتكلم بالتفاصيل. طبعا في البداية ليفربول محقق العلامة الكاملة، 6 نقاط من 6 نقاط، ماتشين فاز فيهم، 2 كلين شيت، 4 تجوان في مباراتين بما يعادل هدفين في كل مباراة سواء في مرمى إبشوتستاون أو في شباك برنتفورد. ولكن طبعا على الناحية التانية العكس تماما على اليونايتد فاز المباراة على فولهام بصعوبة بهدف عن طريق زيركزي. وطبعا اتغلب المباراة الماضية من برايتون بهدفين مقابل هدف. طبعا كان سجل عماد ديالو هدف، ولكن للأسف طبعا برايتون سجل هدف. طبعا انا شايف طبعا نتكلم عن لاعب في اليونايتد وبعد كده لاعب في ليفربول، ثم توقعاتي لتشكيل الفريقين، ثم اختم الحلقة طبعا بتوقعي نتيجة الفريق. طبعا في البداية هنا مستوى إلى حد ما في اليونايتد، مستوى يعني مش أحسن حاجة ومش أسوأ حاجة، هو ولد بيقدم شغل كويس في البداية، ولكن الجونين بردك اللي دخلوا فيه الحقيقة في مباراة برايتون صعبين جدا. المشكلة كانت في مشاكل الدفاع، فيعني الولد ماشي. خط دفاع اليونايتد شوية بيبقى عالي شوية بيبقى واطي. قلت لكم في مباراة الدرع الخيرية الخط الدفاع كان متماسك كويس جدا، قدام فولهام بردك كان مقبول، لكن قدام برايتون كان كارثي. غير في الهدفين كان في كور خطيره جدا، والهدفين كمان هدفين كارثيين. اللاعبين كلهم شايفينهم مرصوصين ورا، مش قادرين يدافعوا صح، مش فيش لاعب بيضغط صح، مفيش لاعب قافل ممرات التمرير صح، مفيش لاعب قافل على الكور العرضيه صح. فدفاع اليونايتد لا زال كارثي، ولا زال كمان تنهاج كمان مساعد في النقطه دي، لان تنهاج ما اعتمدش على حد من الصفقات الجديده اللي جابها في الدفاع سوى طبعا نصير مزراوي. ما اعرفش ديليخت ما بيعتمدش عليه اساسي ليه، ممكن ديليخت يعتمد عليه اساسي، ولكن انا شايف اعتماد دام على ماجواير وليساندرو مارتينيز. ليساندرو مارتينيز كويس، ماجواير شويه وشويه، فانا شايف ممكن ديليخت ياخد فرصه شويه ويكون ديليخت بجوار لو ساندرو مارتينيز. الثنائيه هتكون افضل بكتير، انا شايف كده في وجهه نظري، لان ماجواير مستواه برضك الفتره دي مش احسن حاجه، ولازم انت جايب ديليخت لازم تلعبه اساسي وتديله فرصه طبعا. فمش عارف بقى تفكير الحقيقه ايريك تنهاج في دماغه ايه، ولكن لازم يدي فرصه ليه طبعا. آه، بس ديليخت طبعا زي ما ادى فرصه لنصير مزراوي، لان نصير مزراوي وديليخت صفقتين انت جايبهم لازم تلعبهم، لان الدفاع كارثي طبعا. الباك الشمال طبعا ما فيهوش مشاكل طبعا لان ما فيش صفقات جديده جت. خط الوسط طبعا كارثي بردك الى حد كبير. اوجارتي اللاعب طبعا اللي جاي من باريس ممكن يشارك، ولكن لسه هياخد وقت طبعا، مع الوقت هيشارك. كازيميرو قدم مباراه قويه جدا قلت لكم في المباراه الاولى امام فولهام، ولكن في المباراه الثانيه امام برايتون كان مقدم اداء اقل بكتير، لان كازيميرو طبعا سنا طبعا لاعب طبعا قدر يعني خلاص مستواه بدأ يتراجع، مش هيقدر يقدم لك كل ماتش بنفس الفول ريت وبنفس القوه اللي بيقدمها. فده مشكله طبعا عند الفريق طبعا، فلازم بيشوفوا لها حل دلوقتي مع التعاقد مع اوجارتي، ويكون في خط الوسط مع كازيميرو يساعده شويه. بالنسبه طبعا للهرجله الدفاعيه اللي حاصله قدام، طبعا زي ما قلت لكم هرجله دفاعيه، كذلك ايضا في هرجله هجوميه حاصله بردك في الفريق، سواء كان في وجود عدم وجود مهاجم صريح، انت في وجود اصابه رسموس هويلند طبعا كان المفروض يعتمد على زيركزي بينزل من على الدكه، جرانشو بينزل من على الدكه، انا ما اعرفش هو بيبتدي اساسي ليه ببرونو وبراشفورد، اتنين سيئين جدا.
راشفورد لو جرناتشو يبدا اساسي هيبقى افضل بكتير منه. بردك برونو انت بتلعب مهاجم مش قادر يأدي في مركزه، لازم زيركزي يبدا اساسي. واندوني طبعا عماد ديالو بيبدا افضل من اندوني كتير. فانا شايف طبعا اليونايتد عنده بس شويه مشاكل، لو قدر يظبط دفاعيا شويه ولو مثلا شارك ديليخت بجانب، لو ايضا اعتمد على زيركزي اساسي وجرناتشو هيكون الفريق اقوى بكتير قوي من دلوقتي. بالنسبه لليفربول زي ما قلت لكم الفريق تقريبا خطته متوازنه، مش باين له نقاط ضعف دلوقتي لان لسه الفريق في افضل احواله، اصابات مفيش، الفريق بادئ فول تيم، ده شيء كويس جدا. ولكن بردك ليفربول الخوف كله من اي اصابه لعيبه لسه، يعني بدايه الموسم بعد كده اصابه لعيبه هيبقى في منتهى الخطوره. صلاح متالق وعامل شغل كويس جدا، خط الدفاع فان دايك كويس جدا، كوانسا خلاص طبعا تم خلاص يعني بنسبه كبيره راحته خلاص مش هيشارك كتير مع ارني سلوت. وشايف طبعا كوناتي قد الماتش اللي فات افضل، فاكيد هو اللي هيشارك اساسي في المباراه القادمه. روبرتسون شغال طبعا الى حد ما. ارنولد حتى لو برادلي بينزل، ولكن ارنولد لازم هيشارك 60 70 دقيقه في كل مباراه. خط الوسط طبعا جرافنبرخ واضح ان هو واخد ادواره بيأدي كويس. سوبوسلاي وماك اليستر طبعا الثنائي قوي جدا. وجوتا طبعا خلاص واضح انه خد مركز المهاجم الصريح على حساب داروين نونيز، وافضل بكتير في صناعه اللعب طبعا وفي خلق الفرص وفي التفنيش طبعا. لكن نونيز طبعا لما بينزل بردك نفس المشكله. لويس دياس كويس، وجاكبو طبعا بديله على الدكه. طبعا ده بالنسبه للتشكيله. لو عايز نختار طبعا تشكيله بين الفريقين ثم اتوقع لكم نتيجه المباراه ونختم حلقتنا. طبعا انا شايف هختار بين الفريقين طبعا في حراسه المرمى اليسون واندري، وان طبعا هختار اليسون بيكر. في خط الدفاع طبعا بالنسبه لي في ناحيه اليمين طبعا مزراوي وارنولد الاثنين مقدمين مستوى كويس، ولكن ممكن اختار ارنولد طبعا بصفه ان هو مستوى افضل شويه في المباريات السابقه وفي اكثر من موسم. قلبين الدفاع طبعا لازم اختار منهم فان دايك، وشايف التاني اللي جنبه طبعا ليساندرو مارتينيز. ليساندرو مارتينيز رافع تقيل جدا وكويس جدا، ولو لعب جنبه دريخت هتبقى ثنائيه قويه جدا. ناحيه طبعا الشمال مفيش حد كويس في اليونايتد فاختار روبرتسون. بالنسبه لخط الوسط طبعا بالرغم من ان كازيميرو طبعا قلت لكم مستواه مش ثابت وبيقدم اوقات مش قويه قوي، بعد كده مستواه بيتراجع، ولكن لازم اختاره طبعا لانه لاعب خبره ولاعب تقيل. وبرضك ليفربول ما عندهمش لاعب ميد فيردر قوي، فانا شايف اختار كازيميرو. جنبه طبعا سوبوسلاي وماك اليستر طبعا من ليفربول. بالنسبه للهجوم انا شايف ناحيه اليمين اختار صلاح، وناحيه الشمال ممكن اختار جرناتشو لان جرناتشو هيلعب كويس جدا، وانا شايف جرناتشو لو شارك قصاد ليفربول هيشكل خطوره كبيره على ليفربول لانه لاعب هداف، لاعب خطير، فينش عنده كويس جدا، بيتحرك بيخلق فرص، لما بينزل بيعمل دربكه هجوميه قويه جدا في الفريق اللي قدامه طبعا، فلازم جرناتشو احطه. وفي الهجوم طبعا اختار جوتا لان طبعا زيركزي كويس ولكن ما بيشاركش بشكل كتير ولسه بردك ما خدش الخبره. دي طبعا تشكيله المجمعه بين الفريقين. توقع النتيجه واختم الحلقه طبعا اتوقع فوز ليفربول 2-1. هتكون مباراه قويه جدا وهتكون مباراه شرسه جدا لان إيريك تين هاج مدرب كويس على فكره دلوقتي وبدا يجيب صفقات، وبرضك الفتره دي واضح انه داخل جد طبعا وعاوز يحقق حاجه مع اليونايتد. وليفربول برضك داخل بقوه مع ارني سلوت، والفريقين في مستويات كويسه. واليونايتد حتى لو تسجل في مرمى اهداف بردك هتكون مباراه قويه للفريقين، واعتقد المباراه تنتهي 2-1 بصعوبه لليفربول، وهتكون مباراه قويه لان بنسبه كبيره اليونايتد مهما كان ده ديربي، مهما كان الفريق اي فريق اقوى من التاني مفيش طبعا يعني اي اساس. قبل كده شفنا ليفربول كان اقوى من اليونايتد ازاي، واليونايتد كان خسران مباراتين موسم، الكلام ده الموسم اللي قبل اللي فات كان خسران مباراتين ساعة ما كان كريستيانو موجود قبل ما يمشي طبعا، وكان خسرين أول مباراتين ليهم في الدوري تقريبا كانوا خسرانين من برايتون وبرنتفورد، وكانوا خسرانين تقريبا 3-0 و4-1 وسكورات صعبة جدا، وقدر يفوز بعد كده اليونايتد على ليفربول في الاولد ترافورد بهدفين طبعا لو نتذكر في المباراه اللي سجل فيها تقريبا سانشو وراشفورد، وكان صلاح سجل في مرمى طبعا اندري اونانا. فطبعا المباراه دي بتبقى خارج الحسابات، ولكن انا اتوقع ان المباراه 2-1 ليفربول هتكون مباراه قويه جدا، هتكون مباراه كويسه جدا. كده وصلنا نهايه حلقتنا. طبعا ما تنسوش في نهايه الحلقه الاشتراك في القناه، اللايك ليصلكم كل ما هو جديد، وان شاء الله في الايام الجايه ابقى اجهز لكم حلقات قويه جدا، خصوصا ان طبعا هنستنى ان شاء الله مع بدايه دور المجموعات في دوري ابطال اوروبا طبعا بالنظام الجديد هيكون في مباريات قويه. طبعا قرعه اتعملت في مباريات قويه جدا، اول ما المباراه هتبتدي ان شاء الله هكون مجهز لكم حلقات قويه جدا، وهكلمكم طبعا عن الفرق كلها وحظوظ كل الفرق في دوري الابطال. فانتظروا طبعا الحلقات الجايه سواء عن دوري الابطال سواء لسه احنا معانا في الدوري الانجليزي مباريات القويه في الدوريات الكبرى، قلت لكم هعمل لهم حلقات مفصله ان شاء الله. وطبعا مع مباراه السوبر الافريقي طبعا، وكل المباريات دي نازله ان شاء الله ليها حلقات قويه جدا على القناه. فطبعا اشتراك في القناه ولايك للفيديو ليصلكم كل ما هو جديد. وصلنا لنهايه حلقتنا، شكرا على المشاهده